لأجل الطفولة. أنا متضامن مع كريم. أنا متضامن مع الطفل كريم. أطفال الغوطة هن إخواتنا. أنا متضامن مع الطفل الكريم. بشار الأسد دائما بيقتل الأطفال، أنا متضامن مع الطفل الكريم. من أطفال المخيمات أنا متضامن مع كريم. كلنا مع الطفل الكريم. أنا متضامن مع الطفل الكريم.